Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. أحبائي مرحبا بكم في la partie 2 في chapitre 2 إن شاء الله. Donc déjà شفنا la pollution de l'air. Donc اليوم إن شاء الله commençons par la pollution de l'eau. ونشوف إن شاء الله après la pollution de l'air. Pardon de sol. On commence إن شاء الله le cours ديالنا. Alors les polluants et les milieux pollués. Pollution de l'eau. OK. Donc premièrement on نشوفوا pollution des eaux douces. المياه العذبة. تلوث ديال المياه العذبة. Alors comme vous avez vu هنايا les trois grandes sources de pollution des eaux douces. اوكي شنو عندنا بطبيعه الحال؟ شنو هما بطبيعه الحال ثلاثه ديال اكبر المصادر بطبيعه الحال ديال التلوث. عندنا شباب هنا لي روجي دوميستيك. اوكي تنتكلموا بطبيعه الحال على هذوك لي زوردور ميناجير. اوكي وعندنا اوسي لي روجي كما كتشوفوا هنايا اغريكول. اوكي دونك كل مختلف مخلفات بطبيعه الحال الفلاحيه. وعندنا اوسي لي روجي اندستريال. اوكي دونك مختلف الملوثات بطبيعه الحال ودوك لي روجي صناعيه. اوكي alors هادو هما لي 3 sources ou bien 3 grandes sources de pollution des eaux douces. اوكي alors نمشيو شباب نتعرفوا عليهم اكثر. يلا بقاو معايا. Alors comme question, définissez la pollution de l'eau et dégagez les différents polluants des eaux de surface. Alors la pollution de l'eau correspond au changement de ses caractéristiques physiques, chimiques ou biologiques. Okay? Elle se manifeste aussi par les déversements de substances solides, liquides ou gazeuses susceptibles de nuire à la quantité de l'eau et à la santé. Très bien. Donc المتغيرات كاملين اوكي فيزيك شيميك وبيولوجيك ديال لو بطبيعة الحال هما اللي كنسميوهم لا بوليسيون دو لو. اوكي ملي كيتغير الخصائص ديالو لو ملي كيتغير الخصائص ديالو الفيزيائيه والكيميائيه بطبيعة الحال والبيولوجيه صافي باش كنقولوا تلوث. اوكي هذه هي لا بوليسيون دو لو. Alors les eaux de surface reçoivent les eaux usées ménagères, industrielles et agricoles. Les polluants des eaux usées sont très diversifiés et véhiculent les substances organiques et anorganiques qui vont modifier les propriétés physiques et chimiques des milieux aquatiques ainsi que leur richesse spécifique. Très bien. Alors هذوك شو نعطيكم مثال باش تفهموا اكثر. alors ندوي على لي روجي اغريكول. دونك هذوك المبيدات الكيميائيه او الكيماويه والمبيدات الحشريه كيستعملوهم بطبيعه الحال في المجال الفلاحي هذوك كلهم كيتسربوا كيسربوا دوك المياه بطبيعه الحال ديال الانهار. صافي ملي كيتسربوا كيهبطوا بطبيعه الحال وكيمشيو يتسربوا بطبيعه الحال في المياه العميقه. دونك كيدوزوا المياه الانهار وبالتالي كتلوث دوك البقايا كاملين تيلوثوهم. هذا اكوتي. اوكي شرحتو غابيدمون. نمشيو نشوفوا الكوتي اندستريال لي روجي اندستريال. كاين دي مصانع الله يهديهم تيطرحوا دوك لي روجي ديالهم بطبيعه الحال اوتوماتيكون في لي ميليو اكواتيك. متفقين؟ دونك بلا حاسب بلا رقيب. دونك ملي كيطرحوهم هذوك لي ماتيير لي سبستونس سوليد تخيلوا معايا كاين دي سبستونس سوليد كيحتوي على لي موليكول سوليد. اوكي بحال النحاس بحال داك الزئبق. اوكي هاد لي ماتيير هادو كيلوثوا اوتوماتيكمون ديريكتومون لي ميليو بطبيعه الحال دي زو دوس. اوكي وعندنا لي زوردور ميناجير بلا ما نتكلموا عليهم. وي كاين بطبيعه الحال بليزيور هنا مجالات عمرانيه بطبيعه الحال كتكون بطبيعه الحال في اتصال بطبيعه الحال اون كونتاكت مع لي ميليو ناتوريل وتيطرحوا بطبيعه الحال كتشوف تما بطبيعه الحال الناس تيطرحوا هذوك الفضلات ديالهم اوتوماتيكمون في لي ميليو دوس. كتلقى مثلا شي بحيره متصله بشي نهر ولا شي منجر مائي دونك الناس كيلوحوا هكاك مباشره. اوكي هذا الشيء بطبيعه الحال راه معروف ومشهور. الو دونك فهمنا دابا بطبيعه الحال لا بوليسيون دو لو لا بوليسيون دي زو دوس. تري بيان. الو شباب maintenant on passe à la pollution des eaux salées هما المياه المالح. اوكي تلوث ديال المياه المالح. الو كوم فو فوايي هنايا عندنا بليزيور سورس. اوكي ديال التلوث ديال المياه المالح. اوكي اوتوماتيكمون كنتكلم على المياه المالحه كنتكلم بطبيعه الحال لي بلاج بطبيعه الحال لو دي مير. تري بيان. الو شوفوا معايا هنا مزيان ملي كتشوفوا بطبيعه كوتي هنايا عندي بطبيعه الحال شوفوا معايا مزيان لي بلويزاسيد تا هما كيأثروا بزاف دوينا عليهم ديجا في لا بوليسيون د لير. عندنا لي بيستيسيد لي زونغري لي زيي. اوكي وعندنا تروازيامون كيف ما تشوفوا هنايا. اوكي ديجيكسيون. اوكي ديتيرجون توكسيك. اوكي وعندنا بطبيعه الحال immersion de boue industrielle, aussi les toxiques, détergents et les microbes. Ok. Cinquièmement aussi, وعندنا les marées noires. ok هما دوك الحوادث من طبيعة الحال ديال ناقلة النفط غنشوفوا ان شاء الله هنايا. باغ اكزومبل هنا من طبيعة الحال ديك الحادثة معروفة ديال ناقلة النفط الفرنسية اللي انقلبت من طبيعة الحال في هاد ليسباس هذا كامل. اوكي شوفوا معايا شحال لوتات. اوكي هاد ليسباس هذا كامل هاد المليون بطبيعة الحال مارا كله تأثر من طبيعة الحال. اوكي في الشمال ديال لوسيون اتلانتيك وفي الشمال ديال لا فرنسا. هاد الحادثه بطبيعه الحال وقعت في 18 مارس 1967. دونك راه مشهوره بزاف
Torikanium. Très bien. Alors, on va la pollution des eaux salées. Yalla. Alors, Shabab, comme question, dégager les différents types de pollution des océans et des mers. Alors, la pollution marine, bien résulte des rejets dans l'environnement par les activités humaines. Toujours dit, les activités humaines, de quantité excessive de produits physiques ou chimiques toxiques, qui n'est pas des ressources. Au-delà, dispersion de déchets abandonnés par l'homme sur les sols qui vient polluer les fleuves se retrouvent finalement dans les mers. Donc, les polluants qui interviennent toujours automatiquement dans les milieux aquatiques, les fleuves, les متصلين automatiquement مع البحر وكيلوثوا لي البحر. المياه المالحة. Cette pollution arrive dans le milieu marin via le ruissellement et le cours d'eau. OK? Et est apporté par les vents et les pluies. OK? Par exemple, les pluies acides. ملي كيجيو مطابط هذوك التساقطات ديال دوك لي بريسيبيتاسيون اللي كيجيو من لي نياج. اوكي كيجيو كيحركهم بطبيعه الحال الريح كتحركهم بطبيعه الحال فيغ لي ميليو مارين وكيأثروا عليهم بطبيعه الحال. Alors on continue. Ou provient de produits aux objets volontairement ou accidentellement rejetés à la mer. Donc هذا هو البروبليم. اوكي finalement كيتأثر بطبيعه الحال البحر. اوكي Cela fait des dégâts au niveau de la faune et la flore marine, mais aussi au niveau des plages. Très bien. Les accidents des navires, qui sont les navires pétroliers, sont considérés comme les catastrophes écologiques, car elles contribuent à la réduction de la biodiversité. Okay? Donc يأثر بزاف كيساهموا في انخفاض ديال التنوع والتعدد ديال الكائنات الحيه البحريه vu le nombre d'espèces touchées et éliminées par les taches d'huile dispersées sur de grandes surfaces. تخيلوا معايا دي grandes surfaces marins اوكي اوساط البحريه بزاف كلهم كيتاثروا بهذاك الويل وداك الزيوت من طبيعه الحال دي ويل بزاف ديال الزيوت اللي كتكون من طبيعه الحال منبثقه من هذوك من طبيعه الحال ناقله النفط ومن الحوادث ديالها اوكي كيتسرب بزاف من طبيعه الحال الثروات السمكيه النباتات البحريه الى اخره كلشي كيتاثر بطبيعه الحال بحال الحوادث كتاثر دون فاسون بطبيعه الحال ديريكت اوكي الا فهمنا دابا الشباب لي بوليسيون دي زو بطبيعه الحال سالي اوكي وفهمنا لي سورس ديال لا بوليسيون وفهمنا لي بوليون بطبيعه الحال وفهمنا لي زيتاب ديال لا بوليسيون بطبيعه الحال ديال هاد لي تيب ديال لي زو تري بيان. Alors, Shabab, maintenant, le troisième axe, la pollution du sol. Premièrement, on va les facteurs de pollution du sol. On va la première partie, les activités agricoles. Donc, ça va رئيسي بزاف الأنشطة الفلاحية في التلوث ديال التربة. كيفاش؟ Alors, on démarre. Afin d'augmenter et d'améliorer la production agricole, les cultivateurs et les éleveurs utilisent davantage d'engrais et pesticides. ديما هاد المبيدات الكيماويه بطبيعه الحال دوك المبيدات الحشريه بطبيعه الحال دوك المواد الكيميائيه كيستعملوهم بزاف وما عند بالهم كيستعملوهم في تحسين بطبيعه الحال خاصيه ديال التربه باش تعطيهم واحد المردوديه بطبيعه الحال واحد الغوندمون كبيره بزاف اوكي في لا برودكسيون بلو بيان لا برودكتيفيتي اغريكول اوكي وهذا بروبليم كيفاش شوف utilise davantage d'engrais et de pesticides or les quantités non utilisées par les plantes هذا هو البروبليم اوكي لي بلانت عندهم دي كونديسيون بطبيعه الحال في لابسوربسيون ديال هذوك لي سبستانس مينيرو اللي كيحتاجوا في الكرواسونس ديالهم في لا برودكسيون ديال لور ماتيير اورغانيك اوكي دونك وملي كيفوتوا بطبيعه الحال لي كونتيتي بطبيعه الحال اللي كيستعملوهم لي بلانت هنا كيوقع بروبليم هادشي s'accumule dans le sol et devient une source de pollution داكشي كيتراكم بزاف في التربه كيبقى متراكم بزاف مع بطبيعه الحال كاينين بليزيور كونديسيون ديال لو كليما كيأثروا بزاف وكيوليو واحد لا سورس ديال لا بوليسيون فغاد ما يكونوا سورس ديال بطبيعه الحال لا نوريتور بالنسبه لي بلانت هذا بروبليم. Alors une source de pollution les métaux lourds de ces substances هما دوك المعادن الثقيله اوكي de ces substances بحال الزنك كويفر نيكل ميركور كوبالت بلومب موليبدان ainsi de suite هادو كلهم sont indispensables aux végétaux mais à faible dose دونك كيأثروا اوكي هما غير تيقول à faible dose هي بطبيعه الحال une forte dose اوكي دونك توجور كنقولوا لي زاكتيفيتي اغريكول دونك الاستعمال ديال لي زونغري ولي بيستيسيد كيأثروا بالدرجه الاولى في الانشطه الفلاحيه على لا بوليسيون دو سول تري بيان. Alors شباب maintenant غنشوفوا لي زاكتيفيتي اندستريال اوكي le sol reçoit des millions de tonnes d'oxyde de soufre SO2 SO3 et d'azote كاين NO المونوكسيد اوكي
et dioxyde, ok, d'azote, NO2, sous forme d'acide sulfureux, ok, H2SO3, et de l'acide nitrique, HNO3. Son acidification conduit à son appauvrissement en micro-organismes et à des perturbations de l'absorption de l'eau et de certains sels minéraux, le phosphore, le calcium, le manganèse, ainsi de suite, par les plantes. Ok, c'est un problème bizarre. Ok, donc toujours qui attire à le pH, بطبيعة الحال ديال الميليو بطبيعة الحال aquatique اللي كتحتاج بطبيعة الحال les plantes. Alors, شوف معايا لتحت, la libération des gaz polluants d'oxyde d'azote عندنا NO2 et de soufre SO2, c'est un oxyde qui brille خطير, engendre des pluies acides qui polluent le sol en ramenant des millions de tonnes, très loin, des millions de tonnes d'azote et de soufre, ce qui augmente son acidité et conduit à la disparition des organismes et de la microflore. Alors microflore كنعرفوها الميكروفون هي دوك الكائنات الحيه الحيوانيه والنباتيه الصغيره بزاف. هذيك فاش كتعاون كتعطي واحد المينيراليزاسيون, واحد الفينومين بطبيعه الحال ناتوريل كديروا هاد لي ميكرو اورغانيزم. مينيراليزاسيون صافي دير شنو كتحول بطبيعه الحال هذوك البقايا ديال الاوراق ولا البقايا ديال العظام ديال الكائنات الحيه ديجا ميته مثلا, كتحولهم سوفورم دي سبستانس شيميك متفقين, دي سيل مينيرو. دوك لي سيل مينيرو دونك هما اساسيين بزاف في الامتصاص ديال لي بلونط, اوكي, باش يلا يحسنوا لي لا برودكسيون ديال لا ماتير اورغانيك ديالهم, لي فخوي لي ليغوم انسي دو سويت. دونك التراكم ديال هاد المواد هذا اللي قلنا قبيل SO2 NO2 هذوك من طبيعه الحال لي زوكسيد, اوكي, وحتى دوك لي سبستانس بطبيعه الحال لوغ تقال بزاف, اوكي, تيوقفوا من طبيعه الحال التكاثر ديال هذوك الكائنات الحيه اللي كيعطيونا المعادن بالنسبه لي بلونط. وهاد الكائنات الحيه مهمه بزاف لو سول, الا ماتوا بروبليم كبير بزاف, اوكي. هادوك لي زاكتيفيتي من طبيعه الحال ديال هاد لي ميكرو اورغانيزم ما كيبقاوش, كيسموا لي زاكتيفيتي بيولوجيك دو سول, ما تيبقاوش. دوك اللي ما تيبقاوش شكون اللي غيجيب لنا لي سيل مينيرو, اوكي, هذا بروبليم. دونك الفلاح شي يدير, اوكي, الا شاف شي ارض مثلا ناقصه بزاف من لي زورغانيزم بطبيعه الحال, هادشي اللي تيقولوا لي الاطباء بطبيعه الحال والمحللين بطبيعه الحال ديال ديك التربه ديال الارض ديالو, اش كيبغي يدير هذوك لي زونغري اللي دوينا عليهم قبيله وتيأثر, صافي ولا لا. الو كيبقى بطبيعه الحال لو بروميي سورس ديال هاد لي طون كما قلنا لي طون ديال لازوت اي سوفر بطبيعه الحال كيجي بطبيعه الحال من لي سورس اندستريال, لي زاكتيفيتي اندستريال, دوك لي زون اندستريال تيكونوا في لي ميليو بطبيعه الحال ناتوريل, تيكونوا اكوتي دي لي ميليو ناتوريل كنشوفوهم بطبيعه الحال في بلادنا كاينين بزاف, اوكي. الو جيت كما فهمنا شباب دوزيام تيب ديال لي زاكتيفيتي اندستريال, تري بيان. Alors, شباب maintenant غنشوفوا لي روجي سوفاج. Alors, les rejets sauvages هما دوك بطبيعة الحال الملوثات البرية الطبيعية, اوكي. Alors, par le rejet sauvage des déchets solides et le déversement incontrôlé des eaux usées. دوك المياه المستعملة بطبيعة الحال, اوكي, كتأثر غير مراقبة, قال لك كتأثر بزاف حتى هي على التربة, اوكي, تيكون المصدر ديالها بطبيعة الحال مجهول غير معروف. Le sol reçoit des quantités importantes des polluants et de germes pathogènes. هما دوك الجراثيم الممرضة, اوكي. Ces polluants on s'infiltrant dans le sol vont augmenter les risques de contamination qui pourraient engendrer de graves problèmes écologiques et de santé publique. هذا بروبليم بزاف. الوغ كاينين ملوثات من طبيعه الحال كيجيو من مصادر غير معروفه, والاغلبيه كيجيو من المياه من طبيعه الحال ديجا مستعمله. تخيلوا معايا مياه استعملناها, اوكي, وطرحناها من طبيعه الحال في اوساط المائيه, كتنتقل الاوساط من طبيعه الحال التربويه. هذا بروبليم كبير بزاف. علاش؟ حيت كيولي واحد الوسط ديال تكاثر الجراثيم. ملي كتكاثر الجراثيم كيحتمل بزاف انه تكون من طبيعه الحال دي مالادي, اوكي, دي مالادي كونتاميناتوار. دونك هذا هو البروبليم. دونك تما كتنتشر العدوى ما بين الكائنات الحيه الحيوانيه وحتى الانسان, اوكي. دونك هذا هو التروزيام تيب من طبيعه الحال ديال لي بوليون, اوكي, ولا لا بوليسيون دو سول, هما لي روجي سوفاج. تري بيان. Alors, Shabab, jusqu'à maintenant, deuxièmement, on voit le rôle du sol comme interface intermédiaire transitée par des polluants. Très bien. Alors, on a la photo زوينه هنا بزاف, اوكي. كنشوفوا بليزيور بطبيعه الحال سورس ديال لا بوليسيون بطبيعه الحال والتاثير ديالهم على لو سول, اوكي. كما كتشوفوا هنايا بطبيعه الحال عندي, اوكي, لو سول ليبيسور ديالها واضح, عندي بطبيعه الحال اوديسيو عندي لا روش مير, وعندي لاكيفير, اوكي. لاكيفير هي لتحت. لاكيفير اللي كنسميوها مثلا سديمه مائيه, ولا كنسميوها الطبقه ديال المياه الجوفيه, اوكي, كتكون تحت من طبيعه الحال الصخره الام, كتكون تحت ديجا تحت من التربه. الو شوفوا معايا مزيان. لو سول ou bien les sols représentent la couche supérieure de la croûte terrestre. عارفينها. Elle constitue le support naturel de plusieurs écosystèmes.
est le support de toutes les activités de l'homme, qui est agricole, industrielle et ménagère, en, en s'intercalant entre l'atmosphère et les eaux souterraines. Les sols jouent des rôles très importants assurant l'équilibre des cycles de l'eau et des matières ainsi que l'équilibre des écosystèmes. Très bien. Donc, كيف ما كنشوفوا من طبيعة الحال هنايا عندي من طبيعة الحال les activités humaines منهم من طبيعة الحال agricole, agriculture et industrielle. اوكي كلهم كيأثروا من طبيعة الحال على كنا ديجا في لا بوليسيون دو لو لي زو سالي. اوكي دونك لي زو سالي اوتوماتيكمون كيأثروا حتى هما على لو سول. اوكي وحتى من طبيعة الحال شناهم من طبيعة الحال لي زو دوس حتى هما كيأثروا عليهم بزاف. اوكي دونك هذاك الشيء كامل وحتى لي بلويزاسيد باردون اللي كيجيو من طبيعة الحال من لا بوليسيون دو لير. دونك هذوك الملوثات كاملين اللي كيجيو من طبيعة الحال من هاد لي 3 سورس. اوكي 1 2 3 كلهم غتأثروا من طبيعة الحال لو سول بوجه او بوجه اخر. اوكي وداك الشيء كامل من طبيعة الحال تيتسرب من طبيعة الحال لاكيفير. اوكي وتيكري من طبيعة الحال واحد لا سورس من طبيعة الحال واحد غرون سورس ديال لا بوليسيون دو سول. اوكي très bien. Alors, Shabab, maintenant, on va voir les impacts des pollutions sur la santé, l'économie et l'environnement. On va la santé. Alors, on a plusieurs sources, ou bien plusieurs types de polluants. Donc, on va premièrement dioxyde de soufre. Dioxyde de soufre, ou le SO2, donc c'est dire qui a l'inflammation de l'appareil respiratoire, qui a tout, crise d'asthme. Donc, ça a des problèmes. Ok. Aussi, on a le monoxyde de carbone, le CO. Ok. خطير هذا الشيء بزاف. دونك التأثير ديالو كيعطي ان افيكت le système nerveux central, cause des troubles cardiovasculaires et le cancer. هادشي غير ما ساهلش صراحه قوي بزاف وعنده تأثير بطبيعة الحال بزاف. الوغ لو ديوكسين حتى هو خطير بزاف كيجي من المصانع. الوغ malformation congénitale et la toxicité foetale, altération du développement de l'enfant, troubles endocriniens. دونك خطر هادشي بزاف امراض قويه وعندها تاثير بالغ بزاف خاصه على الاطفال. الوغ سي اوغمونطاسيون دو ريسك باثولوجيك كونسيروز. دونك كاين احتمال كبير انه يتكونوا من طبيعه الحال عده سرطانات من هاد الديوكسين. عندنا اوسي لي بارتيكول فين. لي بارتيكول فين كتاثر حتى هي كتكري دي مالادي كارديوفاسكولير اي ريسبيراتوار كونسير بولمونير. دونك هادشي مشتت. اوكي دونك الامراض التنفسيه بزاف والقلبيه من طبيعه الحال وحتى سرطان الرئه خطير بزاف بالنسبه لدوك البارتيكول فين هما مدوين عليهم ديجا بحال من طبيعه الحال الزئبق بحال من طبيعه الحال داك النيكل. اوكي داك البلومب هادوك كلهم خطر. اوكي وعندنا اوسي لي ميتو لورد هما هادوك هما ديك البارتيكول فين. اوكي بلومب كري دي تروبل دو كومبورتمون بيرت دو ميموار. اوكي هايبرتونسيون ارتيريال خطر بزاف. هايبرتونسيون ارتيريال هي بطبيعه الحال كنقولوا حنا بالدارجه طونسيون. اوكي الوغ نيكل بير دو ميموار فقدان الذاكره حتى هي خطر. اوكي كيفاش ما ننساش. الوغ نيكل دونك يكري اوسي دي انفلاماسيون دي فوا ريسبيراتوار. اوكي كيولي لي بروبليم بزاف من طبيعه الحال باستنشاق ديال الهواء. ايريبسيون اوكي سيتاني دونك حتى هي قويه بزاف. ازم ازم اي برونشيت كرونيك. اوسي لي ميركور اوكي حتى هو كيأثر بزاف كيكري دي تروبل ديجيستيف وهما من طبيعة الحال دوك التقلبات ولا التأثيرات من طبيعة الحال الهضمية. انسيفيزونس رينال تروبل دو لا فيزيون. دونك هادو كلهم مؤثرات على الصحة ديال الإنسان كيأديو بيه للهلاك. الوغ فينالمون لارسينيك دونك يكري حتى هو انفيرتيليتي التيراسيون دو l'ADN اتان دو فوا. دونك مشاكل بزاف بطبيعة الحال في l'ADN. دونك كيكري بزاف ديال ليميتاسيون بطبيعة الحال نتوما عارفين ليميتاسيون. وعندنا لاتون دو فوا هو كيسموه بقرحة ديال المعدة. دونك هذا تأثير قوي بزاف على صحة الإنسان. Alors Shabab, maintenant on parle sur l'impact de la pollution sur l'environnement. Ok? On voit ce qu'on appelle donc un phénomène naturel et l'eutrophisation. Donc هذا مهم بزاف شباب كنتحط ديجا في الناسيونال دونك تبقى معايا مزيان باش تفهموا مزيان. Alors premièrement l'enrichissement des lacs et des rivières en matière nutritive amené par les eaux usées et par les engrais agricoles. Ok? donc هذوك les engrais agricoles كاملين بطبيعة الحال من les eaux usées كلهم بطبيعة الحال كيترانسفيرا صافقين لواحد الميليو. الو نكملوا لي فيزون باسي ان ايتا اوكي اوتروف زعما خصيبه كتولي واحد الحاله خصيبه صافقين كتولي كيولي الميليو ناتوريل خصيب تيولي داك الوسط المائي خصيب بزاف في عامر بزاف بطبيعه الحال بلي نوريتور تري بيان نوري اوكي entre parenthèses cet enrichissement fait activer la production biologique
par multiplication rapide des algues microscopiques. Ok, ce qu'on appelle phytoplancton. معروفين بزاف. Donc كيتكاثروا بزاف. Ok, et des plantes aquatiques. تا هما. C'est l'eutrophisation. Ce phénomène a l'une des causes des dégradations des écosystèmes aquatiques. Problème. باش نشرحوا نفهموا اكثر عندنا 4 étapes زوينين. Ok, alors تبعوا معايا. Donc premièrement بطبيعة الحال قلنا لا بوليسيون كتبدا. اوكي ملي كتجي لا بوليسيون قلنا هذوك لي زو يوزي دوك المياه المستعمله ولي زونغري اغريكول هذوك المبيدات من طبيعه الحال والاسمده الكيماويه. اوكي كلهم من طبيعه الحال كيتم التصريف ديالهم بالمياه كيوصل لواحد اللاك. اوكي هذا اللاك مزيان لاك مالو معروف واحد ليكو سيستيم فيه دي زانيمو فيه دي فيجيتو كيعيشوا تما في هذاك الميليو تري بيان. دونك هذوك اللي من طبيعه الحال لي بوليون دونك ملي كيتصرفوا من طبيعه الحال دوك الميليو شنو تيوقع تيبدا شوفوا مزيان هنا التكاثر ديال لي زالغ. اوكي دوك الطحالب دوك لي زالغ من طبيعه الحال سوفاج اللي تيكونوا من طبيعه الحال لي ميليو من طبيعه الحال ديال لي لاك متفقين تيبداو يتكاثروا كيبداو يتغداو على دوك لي بوليون كيبداو يتكاثروا. البروبليم غادي يتكريا دابا ملي كيبداو يتكاثروا بزاف شوفوا معايا مزيان كرياو لي هنا واحد لاكوش شي خضراء. اوكي كتشوف اسيدي واحد لاك فوق منها واحد لاكوش بطبيعه الحال في لا سيرفاس ديالها. اوكي في لا بارتي سوبرفيسيال كلها خضراء كتسحب انت شي وسط من طبيعه الحال ديال التنبت كتحط رجليك تما ورجليك كتهبط في الماء كتغرق. اوكي الوغ تما لي زالك كيتكاثروا بزاف باغ ملتيبليكاسيون كيتغداو بزاف على دوك لي بوليون كيتكاثروا بزاف. ملي كيتكاثروا بزاف دير في بالك بان غير تحت ديال اللاك هنايا اش عندنا تما دي زيتر فيفون خصهم يعيشوا. اوكي باغمي لي كونديسيون بطبيعه الحال ديال لا سيرفي ديالهم في هذاك الميليو هو لا بريزونس ديال او 2. اوكي او 2 تيكون مذاب مزيان. دابا تخيل معايا ملي غيتكاثروا بزاف هذوك لي زالغ هنايا ولي بوليون تكاثروا بزاف او 2 غيبدا ينقص متفقين او 2 غيبدا ينقص. هذه الاولى. ثاني حاجه لا لوميير ما تبقاش تدخل هذوك لي بروف عجب لا لوميير هذا لا لوميير مهمه بزاف لمن هذوك لي فيجيتال اللي كاينين لتحت علاش كيديروا سكون ابل لا فوتوسينتيز. اوكي ولا بغينا نديروا لا فوتوسينتيز خاصنا لا لوميير دونك لا لوميير غتحجب تما ما تبقاش دوز لا لوميير. ملي ما تبقاش دوز لا لوميير لاحظ معايا هنا واحد كونتيتي كبيره بزاف واحد لوطو بزاف ديال غايونمون سولير ما يبقاش يدوز. اوكي اكوز ديال هاد لاكوش هادي منعاش التسرب ديال ديك الاشعه. دونك غيبداو سيدي غيبداو هذوك لي ميليو بطبيعه الحال ولا بيان لي زيتر فيفون يبداو يموتوا او 2 نقص ليهم متفقين او 2 مابقاش كيدوب بطبيعه الحال. علاش لي بوليون بطبيعه الحال تكاثروا بزاف مزيان علاش حيت ولاو تما لي باكتيري كتعرف بزاف متفقين دوك لي باكتيري بطبيعه الحال كيحتاجوا او 2 بطبيعه الحال باش يخمروا بزاف ديال المواد الملوثه زائد هذوك الكائنات الحيه غيبداو يموتوا كيف ما قلنا متفقين. علاش منهم النباتيه علاش حيت لو 2 ما بقاش كيوصلهم باش يتنفسوا زائد لا لوميير ما بقاش كتدخل باش يديروا لا فوتو سينتيز. دونك هذا ما يسمى ب لوتروفيزاسيون. عقلوا على الله يرضي عليكم وعقلوا لي زيتاب ديالها متفقين. لوتروفيزاسيون تحطات ديجا في ريسيتيسيون دي كونيسيونس في واحد ناسيونال متفقين. هذا بروبليم عقلوا عليه هي ظاهره من طبيعه الحال طبيعيه وكتشكل من طبيعه الحال تاثير واضح بزاف على لونفيرونمون متفقين. تري بيان. Alors شباب troisièmement نشوفوا l'impact de la pollution sur l'économie. دونك غيكون تاثير بزاف الايكونوميه ديالها واضح باينه. alors نبداو la pollution dans tous ses aspects atmosphériques hydriques et édaphiques زعما تربويه ولا مائيه et accompagné un impact négatif aussi bien sur l'environnement que sur la santé de l'homme. اوكي alors هي منطقيه باينه. دونك الا مرض الانسان بطبيعه الحال دوك الملوثات بطبيعه الحال تخيل معايا المناخيه اوكي زعما الجويه زعما الهوائيه وحتى المائيه وحتى التربويه تلوثات الماء والتربه والهواء دونك غيتاثر بطبيعه الحال الانسان. الا مرض كسيدي الانسان غادي يخدم دونك لوجيك دونك الا ما خدمش اوتوماتيكمون بطبيعه الحال راه لا برودكتيفيتي غتنقص في بليزيور دومين بطبيعه الحال واضح. اوكي alors le coût des soins et d'hospitalisation مالو غيتزاد من طبيعه الحال. اوكي هذا بروبليم بزاف تا هو بروبليم lié au problème de santé dû à la pollution. اوكي دونك الدواء تا هو غيتزاد ثمنه يوقع بروبليم تا هو متفقين. دونك بزاف ديال الامراض من طبيعه الحال بزاف ديال العمليات من طبيعه الحال غيتزاد تولي تري شير. اوكي اوليو مشاكل بزاف في الاقتصاد من طبيعه الحال. اوكي حتى في الطب considérablement progressé كما قلنا elle s'élève à plusieurs milliards d'euros par année. اوكي دونك هذا بروبليم absorber des budgets des États. Une bonne partie de ces budgets est destinée également aux réparations des impacts sur l'environnement.
متفقين تري بيان. الوغ بالنسبه للدول بطبيعه الحال اللي كتبريباري بطبيعه الحال لمثل هاد المشاكل هادو، ما طيحش بطبيعه الحال في دي كا بطبيعه الحال اللي غيكون عندهم تاثير بزاف على الاقتصاد، ولكن جينيرالمون غيتاثر الاقتصاد، غيتاثر علاش؟ حيت اين فوا كيتقاس لهم اوكي اوتوماتيكمون الاقتصاد كيتاثر. كما قلنا لي سوان كيتزادوا بزاف بطبيعه الحال، كيلو تري شير اوكي، واللي المالادي تا هما كيكثروا بزاف، والانسان كيكثر بزاف بطبيعه الحال ما يبقاش يخدم بزاف اوكي، الايام ديال العمل تضيع ولا ضاعت ايام العمل، اوتوماتيكمون بطبيعه الحال المؤشر بطبيعه الحال ديال ليكونومي غادي يهبط اوكي. الوغ جيسكا ماتنون فهمنا اوكي ليفي ديال لا بوليسيون سور ليكونومي ou bien l'impact ديالها سور ليكونومي. تري بيان. الوغ شباب وصلنا دابا لو ديرني اكس، لاكس نيميرو 5 لوتيزاسيون دي زينيرجي رونوفلابل، هما بطبيعه الحال دوك الطاقات البديله اوكي. دونك اختاريت لكم شباب باش ما نطولش عليكم بزاف الفيديو، اختاريت لكم واحد الفيديو زوين بزاف اوكي، كيشرح بطبيعه الحال لي بليزيور تيب ديال لي زينيرجي رونوفلابل بطبيعه الحال بواحد الطريقه زوينه اوكي واضحه. كنتمنى بطبيعه الحال تكونوا فهمتوا معايا ديجا الشيء اللي فات شرحته في لا بارتي 2، دونك تفهموا معايا ان شاء الله لي زينيرجي رونوفلابل اوكي، وغنكونوا بها كملنا ان شاء الله البارتي 2 ديالنا، وبالتالي نتلاقاو ان شاء الله في شابيتر 3 اوكي باش نكملوا ان شاء الله لونيتي ديالنا. Alors, yallah, salam alaikum. Tout le monde dit que les énergies renouvelables finiront par remplacer les énergies fossiles. Mais qu'entend-on par énergie fossile et par énergie renouvelable? Il y a environ 300 millions d'années, les arbres et les végétaux ont été enfouis et ont subi une transformation appelée fossilisation. Cela a donné les énergies fossiles, comme le pétrole, le charbon et le gaz. Les énergies fossiles sont en quantité limitée et mettent un temps énorme à se former. On dit donc qu'elles ne sont pas renouvelables. Par exemple, il faut plus de 10 000 ans pour que du pétrole se forme. Depuis leur utilisation par l'homme, les réserves s'épuisent rapidement car les énergies fossiles représentent plus de 75% de la consommation mondiale d'énergie. De plus, leur combustion est responsable de la production de CO2, qui est un gaz à effet de serre responsable du réchauffement climatique. C'est la raison pour laquelle l'homme tente de se tourner vers des énergies dites renouvelables, c'est-à-dire inépuisables et peu polluantes. Quelles sont ces énergies qui pourraient éviter à la planète un réchauffement dangereux pour la vie sur Terre? L'énergie solaire, la lumière est captée par des panneaux photovoltaïques et permet de produire plus de la moitié du chauffage d'une habitation et de son eau. L'énergie éolienne, le vent peut faire tourner des hélices immenses appelées éoliennes et produire de l'électricité. L'énergie hydraulique, l'eau des barrages fait tourner des turbines qui produisent de l'énergie électrique. L'énergie géothermique, le sol produit naturellement de la chaleur. L'homme peut la capter pour produire du chauffage individuel ou urbain. Certains pays comme l'Islande le font grâce aux sources d'eau chaude provenant des volcans. On peut également obtenir de l'énergie en brûlant du bois ou des déchets agricoles, ou bien encore en transformant ces déchets en gaz par fermentation. C'est la biomasse. Mais il ne faut pas oublier que la combustion des végétaux produit des gaz à effet de serre néfastes pour la planète. L'urgence de la situation écologique de notre planète nous oblige à multiplier partout dans le monde les énergies renouvelables pour remplacer progressivement les énergies fossiles. C'est le moment de devenir vert.